السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين أينما كنتم مرحبا بكم، وإذا كنت أول مرة تشاهد القناة ما عليك سوى الضغط على زر سبسكرايب أو الشارك أو ما يسمونها في بلدك والضغط على الجرس، وأهلا بك. هل تعرف بأن طفلك بإمكانه أن يحقق ثروة وثروة كبيرة؟ هل تعرف بأن الأطفال يستطيعون أن يحققون ليس فقط بأن الثروة، وإنما بإمكانهم أن يصبحوا من المشاهير وملتي مليونير، ولا أقول على مليونير وإنما ملتي مليونير، يعني تفوقها. هذا ما سنتكلم عليه اليوم. نعرف بأن الأطفال يتقاضون بعض الجنيهات أو بعض الدولارات فقط من عائلتهم، ولكني أتكلم اليوم عن شخص يحقق ثروة وثروة هائلة، إنه ريان. من هو ريان؟ ريان هو الطفل المشهور الذي يتربع على قنوات الأطفال، يتربع على عرش قناة اليوتيوب على الأطفال، ومحبوب الأطفال. تجده في كل مكان، تجد ألعابه وتجد صورته مطبوعة على كل القمصان. إن لم تعرفوه ما عليك سوى أن تسأل طفلك وتقول من هو ريان. إذن في هذا اليوم وفي هذه الحلقة سنتكلم على ريان الذي يحقق ثروة ضخمة، ولو من بين الخمس القنوات المشهورة أو رقم واحد، الذي يحقق ثروة تفوق حاليا الآن في هذه السنة 22 مليون دولار. عدد المشتركين يفوق 17 مليون سبسكرايبر أو مشترك، وعدد المشاهدات التي تفوق 22 بليون مشاهدة. هذه المشاهدة الضخمة، وأقول ضخمة وضخمة، هذا الابن الذي يحقق هذه الثروة الضخمة. سأقوم بمراجعة بسيطة. ريان تويز ريفيو يقوم بفتح الألعاب ويقومون بتصويرها وبعض الألعاب في المنزل، ويحققون ثروة وثروة ضخمة. أصبح الأم هي الوحيدة أو المشرفة على القناة بعد أن تخلت عن عملها الدائم، وأصبحت فقط تقوم بالتصوير والمونتاج والإعداد. ولماذا لا وهي تحقق ثروة تفوق الثروة التي كانت تتقاضاها في عملها. الآن ريان يعشق الكلاب ويعشق اللعب ويعشق العائلة كذلك ويعشق المرح. ريان يقول عندما سيكبر سيصبح ديفلوبر جيمر، أو من الأشخاص الذين يقومون تطوير ألعاب الفيديو على القنوات، وهي تحقق كذلك ثروة وثروة ضخمة. فإذا كنت تشاهدني عزيزي ما عليك الآن سوى أن تقوم بإنشاء قناة لابنك وتقوم ببعض المراجعة للألعاب، لعل وعسى أن تجني بعض الدولارات. بإمكانك أن تجني بعض الدولارات إذا كان هناك الالتزام، وإذا كان هناك طريقة عمل وخطة مبنية ستقوم بتطوير قناتك. ستحتاج بعض الوقت. إذن كان ريان في هذه الحلقة، وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. ولا تنسوا دائما كما قلنا الضغط أو الخبط كما نقول على سبسكرايب والاشتراك في القناة. أستودعكم الله.